اهلا وسهلا فيكم في مطعم الاميرة الدمشقي في هامبورغ. واخيرا ختمها مساك، ختمها مساك يعني سوريا مسكها ختام. هاي بسبب الاكل. بساط الثاني انبسطنا واكل روعه وما شاء الله عليه، يعني يستاهل 4 ساعات طريق، يعني يستاهل. وبس خلص لا احكي اسماكم هاي. مساء الخير. هلا نحن مطعم الأميرة دمشق. الأميرة الدمشقي. الأميرة الدمشقي. السلام عليكم، مرحبا يا شباب، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله كل سنة بألف خير، واهلا وسهلا فيكم في مطعم الأميرة الدمشقي. على عيني وراسي. تفضل صور، بدك تصور تصور. لك انا مشان ما تطلعي بالفيديو. هلا انزل صحن الكبه، مبين عليه فخامة بصراحة. هاي تبوله. شوفوا هذا المنظر خرافي، ورق عنب مع ريش. oh my God. صورتوا ولا هيك تمام؟ لا لا خلاص تمام. هذا صحن الكباب، وهذا الريش كمان، هاي الكبة، هاي الفتوش، وهذا ورق عنب مع ريش، تبولة، مشكل شيش، وهيك بيجي آخر شيء. خلاص تمام. بصراحة الكباب تحفة، شغلة عجيبة غريبة. بيستاهل الطريق اللي جينا. ايه. هلا بدنا نجرب الكبة. الله يسلمك. يلا bye. اوه wow ما شاء الله. جماعة مجزرة أكل، مجزرة. شو بتشتغلون يا؟ تشتغلون ولا مش اشتغلت دي؟